يشوفون مصابي بيش اجازيكم. هلا بيكم عمامي وهلا بجيتكم، تواسون مصابي بيش اجازيكم. هاي الدار، هاي الدار، هاي الدار، هاي الدار تبكي وتنحب عليكم. اهلا ثم اهلا، اهلا ثم اهلا بكم يا رجال النيبه، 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 اهلا ثم اهلا. جيت من وسع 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 جماعة، وسع وسع شوي، وسع وسع. النجف متعني دارك، وبهذا الحزن وياك نتشارك، وبهذا الحزن وياك نتشارك. مستنا مستنا وشوتنا من دوت نارك، حياك. مستنا مستنا وشوتنا من دوت. ها والبيكم بينا، والبيكم بينا احنا الوياكم واحد، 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 والبيكم بينا احنا الوياكم واحد. وسع الميدان، وسع الميدان. قطعه. ردوا لورا، ردوا لورا. ربع ساعة وخاضني انا. من طبنا ابتشرنا ونشفت الدمعة. هلا بهد، هلا بهل الحكي المعروف والتلعب. هاليوم بنلعب قاصد وجاي عازينا، اليوم بنلعب قاصد وجاي عازينا، اليوم بنلعب قاصد جاي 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 عازينا، اليوم بنلعب قاصد. الولد وسعنا ومشعنا. ارجع ارجع شوي، رحمة الله على والديك. ارجع شوي، خلوه براحته شوي، خلوه براحته شوي. الولد لو شال ضعنا ومشى عن الدار، يحني ضلوع ابوه وتشب فيها النار. ارجع ارجع الله شوي، سووا ميدان، سووا ميدان. يا الله عليك. الولد لو شال ضعنا ومشى عن الدار، يحني ضلوع ابوه وتشب فيه النار. الولد ذخر الليالي للوقت لو دار. الحمد لله، الحمد لله. الولد ذخر الليالي للوقت. ها ولو شالوا ليده الوالد ظل متحير، لو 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 شالوا ليده. تقول ام الولد يا وليد اريد رباي. شوية سووا مجال رحمه على والدي. تقول ام الولد يا وليد اريد رباي، ترى فراقك ضهدنا ومرض لب حشاي. شيال وفارقاني وين انا منواي، شيال وفارقاني وين. ها وتريد رباها، وتريد رباها مدلل امك ونك، رباها مدلل امك ونك، وتريد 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 رباها. قواك الله، قواك الله، قواك الله، قواك الله. مو رجلي يا جنها اليوم قلب احتنى قدامي. مو رجلي يا جنها اليوم قلب احتنى قدامي، وواجب على الحضور اليوم نوفو نوصل الزامي. واجب على الحضور اليوم نوفو نوصل الزامي. ما منخم نشد حزام، اجيتك شاد حزامي. وهم مشور جيت مشور فوق من الهامة، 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 مشور جيت مشور. قصدتك واعتنيت الدار، قصدتك واعتنيت الدار، واللي يقصد يوفي ديون. مصاب الصابكم يا عضاي، صدق مو علينا بهون. فرد واجب اجيلك واعتني للدار، واشارك بالحزن وانا لكم الممنون. هالشال من اهل الملعب، هالشال من اهل الملعب، واهل الملعب يردونه. شال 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 من اهل الملعب. القلب قلت له على كيفك، قال ما ثاني. ارجع لورا شوي، ارجع رحمه الله. القلب قلت له على كيفك، قال ما ثاني. اذا ما تحتني لحظات منقود وفشلها عليك. اذا ما تحتني لحظات منقود وفشلها عليك. قلت له وياك اروح وياك، وثق بالله يا ابن الزين ما ناسي. هاليوم الحر يتذكر برزان ربع وخوانه، اليوم الحر يتذكر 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 ربع وخوانه، اليوم الحر يتذكر. خوالي البشام، خوالي نعم منك، نعم منك. الحديد اشكال، هذا يقولون الحديد اشكال، منا ينعوج بالحال، وطلع فولاذ اصلكم والبختين قال. ان شاء الله طلع فولاذ اصلكم والبختين قال، والبيهم غيره سباع الملعب طب، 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 والبيهم غيره سباع الملعب طب. والشام يقولون ما نخلط حلونا ابد ويمر. طبعا هم خلاص تعقون الهوس ابد ويمر. اخذنا ميدان، وافرح من يجينا الضيف. فردوا رحم الله والديكم. شوي شوي وسع، شوي وسع وسع، ارجع لورا. ما نخلط حلونا ابد ويمر، وافرح من يجينا الضيف. ويمر اطلب والطلب شتريد، وامر يتمرجح ضيف اللي يجي علي. الضيف اللي يجينا شيله فوق الراس، ما جامل وحق حسين والعباس. اهل النجف قوتكم عزيزه وبيها رفعه راس. ها وقوتكم غيره، قل لك يا ابن الطيب القل. قوتكم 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 غيره، قل لك يا ابن الطيب القل. انا دام لك واستنجي الصاحب وخصله مرة على لسان خوالي البشار، مرة خصله. لك واستنجي الصاحب وخصله، شكو ما بي فرد لوله، وخصله الرد لازم اقص عوده. وخص لو اتعب على الاهل سيفيد لي، اتعب على الصديق الزين واتعناه، مثل عود اليخاو يكون ما يعلى، الحر من يهاجر خله يمشي وياه، اهو كون الطير طيور وياه حريص تنكفيح، كون الطير طير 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 وياه حريص تنكفيح. انا دوم ازرع حطيب وياك ما اخليها بور، انا دوم ازرع حطيب وياك ما اخليها بار، ومن نهر خوتنا ازج من الذنايب للصدور، وبس عليكم احنا طحنا وقالوا على اشكالها تطيح الطيور. نعم. ها وبس على اشكالها الطير يطيح ويهوى، بس على اشكاله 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 طارا بالسما وميزهن الصجار. طارا بالسما وميزهن الصقار، عرف شاهينها وميز صقير الفار، ولف يلح صقر جاب الخزي والعار، ينقل بالحيايه ويذف فوق الدار، تحسب على الطيور شلون ولو جنحان لو منقار، يهبه ما يوصل الجرناس يتميز على القطا لو طار، وطير الحر هذا تعلق بيه تعلق، طير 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 الحر هذا تعلق بيه تعلق. ارجع لورا. يا كاتبين الشعر كتبوا بأرق قافلة، عباس ظنوة علي يا كافل القافلة، من أجل الحسين ركحة وحنا، مخلص مخلص للحسين ما يام الذي جادل وانقفل باب الإبا وشف الذي قافله، قفلها مواقف عد شبل حيدر قفلها، ولو انها بطود يتفسر، قفلها المراجل والإبا والعز، قفلها من طبل الفرات وعاف مي، هاو مفتاح الغيرة تقفل ويا عباس تقفل، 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 مفتاح الغيرة تقفل ويا عباس تقفل. يا حامل لواء حسين يا العباس، يا حامل لواء حسين يا العباس، اش ما تلبس رتب ما توصلك هالناس، ابو فاضل شجاع وابد ما ينقاس، الله يرحم هالجابت شخصك يا العباس، الله يرحم هالجابت شخصك يا العباس، الله يرحم هالجابت شخصك يا العباس، الله يرحم هالجابت. على أصفى من الذهب يا ناس وصفه، وكلام العدل للطيبين، وصفه من مثل الحسن وحسين، شوية مجال شوية، هو بس يصير كم ذاك بتشوفه، ذول اولاد حيدر الكرار، وذول جدهم النبي المختار، ذول اللي قصدهم ابد ما يحتار، هم ينجون الشعب يوم المحشر، هم ينجون الشعب يوم المحشر، هم ينجون الشعب يوم المحشر، هم ينجون الشعب يوم المحشر. يا زاير لو ردت تقصد القبر حسين، يا زاير لو ردت تقصد القبر حسين، اوقف وانحني واسكب دموع العين، وقل له سيدي إن شوفتك متعني انها وهمومك، يا مراس اشكيها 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 وهمومك، يا مراس اشكيها. منه مثلك يا ابو فاضل حامل انواع الصفات، او يعجز اللي وصف صفاتك وانت اصفى من الصفات. ما اشوف انا رجل مثلك بالشجاعة وبالثبات، واللي ينشدني ويقلي. ليش ايديه مقطعاتها؟ انا قل له ابو فاضل قطعاهن، قال ايدي مقصرات. شلون شالن ماي من نهر الفرات؟ شنو وش العذر عند حسين لو شاف الجفوف؟ اها وجاب الحق ضادس، ها وجاب الحق ضادس، شطب السيف معلق. جاب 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 الحق ضادس، شطب السيف معلق. احنا ليش نقول مقطوع الجفوف؟ وليش نجزم قوم وميل غدرته؟ ليش ما قلنا السبب فيض الوفاء وغيرة العباس هي الكتلته؟ ليش ما قلنا السبب فيض الوفاء وغيرة العباس هي الكتلته؟ هو من يقف تفر منا الالوف، شلون لا يهجم عليها بحرقته؟ تحيرت اهل الشجاعة من الرجال وتيهت حتى الدرب من شافته، وراد يمحيهم محب بواد الطفوف، وقامت عليه الشريعة ترجته. ها ومفتاح الغيرة تخفل ويا عباس تخفل، مفتاح الغيرة تخفل ويا عباس تخفل، مفتاح الغيرة تخفل ويا عباس تخفل، مفتاح الغيرة تخفل ويا عباس تخفل. وياك شوية شوية جماعتنا شوية سووا ميدان. اخوك ايش ما عمل وياك لابد يوم تعتازه، واذا مطرت الدنيا هموم شيله وياك عكازه. تسلم تسلم ابن اختي. اخوك ايش ما عمل وياك لابد يوم تعتازه، واذا مطرت الدنيا هموم شيله وياك عكازه. 9 آيات عند موسى ومنهن عصه ما تنقحم وكازه. كل هذا ونشد ربه يشد ازرب اخو هارون حكي دارزه درازه. تسلم. وعندنا بمنزلة هارون من موسى، علي من الرسول ولامه وطرازه، وانقطعت الخوه بخوه العباس يوم الطاح فوق المشرعي نازل. وانقطعت الخوه بخوه العباس يوم الطاح فوق المشرع جنازه، ومن طاح العباس تهدم سور حسين تهدم، من طاح العباس تهدم سور حسين تهدم، من طاح العباس تهدم سور حسين تهدم، من طاح العباس تهدم سور حسين تهدم. حدا واحدة لزم حدا ما حدا. لا ارجع لورا، ارجع لورا. حدا واحدة لزم حدا ما حدا، حديد بحديد انحد حدا، وتلاقن بحدا ما حدا، حدا بيهن حداهن للمنيه. عباس اللي زم حده وسحق فوق الروس، اهو السيف بيمينه ويشق بيه الطوس، اهو العريس بالحومه والكون العروس، اهو العريس بال هاو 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 جميل. هاو قام يناديها ما همش بيها، مجرب يا العباس مجرب، ما همش بيها مجرب يا العباس مجرب، ما همش بيها. سيد محمد الصافي، سيد محمد الصافي، هاي الناس جدلها بس انت الك جدين. مشكور مشكور. هاي الناس جدلها بس انت الك جدين، محمد بالمدينة وذاك ابو الحسنين. صور السيد، صور السيد. حسين الضحى بعياله، حسين ثبت الدين. اهلا يا جدك حيدر واحنا نزامط بيك، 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 اهلا يا جدك حيدر. والواجب اهوس واذكر السادة، لان جدهم محمد سيد القادة، هذول اولاد ابو الحسنين واحفاده. هاو هم التجايس هذا بيوم المحشر، هم التجايس هذا بيوم المحشر، هم التجايس هذا بيوم المحشر، هم التجايس. هاي الهوسه تطببون بها خطاكم للمضيف. نعم رحم الله والديك، الله يعزك. هاو البيرق شايل البيرق جاي عازب دار البيرق، شايل البيرق جاي عازب دار البيرق، شايل البيرق جاي عازب دار.